جيبه جيبه امي، جيبه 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 جيبه. لا اله الا الله، جيبه. كم مرة قلت لكم لا تسمعون؟ يا ولد، اليوم جاوبت الامتحان؟ ايه. شنو، خلينا نقعد على الشط. يلا. يا ولد، من بكم سباح؟ ايه، انا اعرف اسبح، ابويا كان ياخذني وياه المسبح. حلو حمودي، يعني انت تسبح، احنا كنا نشجعك. لا، ابويا ما يقبل، لو سمع والله يموتني. انا ما اعرف اسبح بالشط الا بالمسبح. لكن انت تظل جبان وابوك شماله يبيني، وانت تسبح واحنا نشجعك كنا، مو يا ولد؟ حلوة بطل حمودي، حلوة بطل حمودي، حلوة بطل. والله سويتوا لي واس، تعال يلا امشي خلينا نروح نسبح. حلوة بطل حمودي، حلوة بطل حمودي، حلوة بطل حمودي. نركض وراهم حافي وعبيتي على اشتافي، يا قهوتك عزاوي بيها المدلل زعلان. لك نظف الشبك زين. صار استاذي. يلا على السريع. استاذي، انا ما اكل سمك، اروح جوا الجسر. ابني، نظفها زين، خل اروح اشرب شاي على مود نشغل ونروح جوا الجسر على حكايتك. نظفها زين ابني. صار استاذي. يلا. حمودي، حلوة بطل حمودي، حلوة بطل حمودي. يا ولد، ما طول هذا صغير، خلينا نصعد بالبلا، مو انت تشيت واحنا نشجعك. يلا. يلا بشوف. ايه، شنو صغير اني؟ طاش الواد وديكم، يلا. هيك يا صيح، ترى هسه نكتب عليك نكتله، خلينا نصعد على البلم. ترى شو ما تسمعون كلام، ترى هسه اصيح استاذي عليكم. شو يا ولد؟ شنو حمودي تخاف؟ يا صج جبان. يلا ولد شجعوه. حلو بطل حمودي، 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 بطل حمودي، حلو بطل حمودي، بطل حمودي، شيت بطل حمودي، شيت بطل حمودي، شيت بطل حمودي، شيت بطل حمودي، بطل حمودي، شيت بطل حمودي. دولة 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 دولة. ابو حطب، اركض له لك على السريع، لحقنا. جيبها امي، طلعها وجيبها امي، اركض. يا الله، بلكت يلحقوا له. لك إيه انه جيبها امي، جيبه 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 جيب ايدك، اصعد اصعد. ولي نام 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 نام. لك إيه، بي نفس هذا، بي نفس. سببك ما تقولي سببك. يلا يلا، قول يا الله، قول يا الله. ايه، هم زين قاعد. ما تقولي شو ورطك جابك بالشط؟ دول جماعتك قشمروني. هذا ابن من انه؟ عباس. صدق؟ والله. انت اخو عباس؟ ويلي عليك، جابك بالشط. امشي امشي الكض، صيح لي عباس وتعال على السريع. يلا ارتاح ارتاح، المهم لحقولك. ذولا جماعتك؟ ايه عمو. تعال تعال اوقفوا، تعال اقف. لك انتم ما تستحون، اصدقاء السوء ورطوا الولد وكان غرق، كان خلصنا من اهله. والله بعد ما نسوي. والله ناخذكم للشرطة. والله بعد ما نسوي. جابكم هنا على هذا قال لنا، هذا قال لنا. يلا امشوا، يلا امشوا ولوا، يلا دير بالكم توصلون هنا. لك اهلكم يعطوكم خبز ما يعطوكم تربيه. دبسز قدوة الواحد ينزلون بالشط. هسه يجي اخوك عباس، لا تخاف. لك وينه؟ ايش نزلك بالشط؟ بس لا تضربه، بس لا تضربه، بس لا تضربه. عمي تعال لي جاي. عمي مو هو السبب، ذولا صدقانا قشمراء. صرنا ساعة ندور عليه، لا خلينا مدرسة، جيب هدومك. لا خلينا شارع، ما تقول ايش نزلك؟ عمي احمد الله وشكرا لحقنا له. خلف الله عليكم عمي ومشكورين، جزاكم الله خير الجزاء. وانت من نصحى قول له لا تمشي هذول اصدقائك. ايش مشاك وياهم؟ هذول اصدقاء السوء. انت من تطلع من المدرسة ليش تروح منا ومنا؟ غير تجي بوجهك للبيت. لكن امشي جيب ملابسه. جبان. والله العظيم بعد انا اوديك بيدي للمدرسة وارجعك بيدي، وبعد ما تروح منا ومنا، حتى طلعه من البيت ماكو. ايش نزلك؟ امانة الله ورسوله لا تضرب عباس، ترى مو ذنبه خطيه. انا اعلمهم ذوله. يلا اخذه وهاي ملابسه لبسه وروح البيت. وين ملابسك؟ وين هن؟ ذنيك ملابسه. امشي وبعد التوبة تنزل بالشط، قشمروك ذوله. يلا ما صار شيء عباسي، ما صار شيء. امشي. عمو هاي هدومك. خذهن خذهن. والله ملعتك. اي والله. توضع عليه يا حبيبي. باوع والله لا عم لسانك حيوان، صدق حيوان. امشي باوع، ما سمعت كلامه. امشي هسه لو ميت خلف الله على البلام سعد. امشي وين نطي وجهنا؟ طيب قلبي وصلنا وياكم نهاية الحلقة، يا رب نتمنى لكم مشاهدة ممتعة، وإن شاء الله وصلت رسالتنا لأطفالنا وحبايب قلبنا. أتمنى منكم ما تنزلون على الشط وتسمعون بنصيحتي، لا حد ينزل على الشط، ترى الشط غدار وتغرق، لا يقشمرك صاحبك وأصدقائك ويدفعوك، ترى ذول أصدقاء السوء. إذا تريد تسبح بالصيف وحارة الدنيا خلي لك ياخذوك للمسبح، حتى وحدك لا تروح للمسبح، ماشي؟ واحنا أكثر بيوتنا على الشط، فنصيحة لا حد ينزل على الشط، نصيحة من أخوكم عباس حيفا. يا رب ان شاء الله تسمعون كلامي، وهذا تعبنا الحلقة وجهدنا كله على مودكم. وجدت وصلنا هاي الحلقة 200,000 like. ايش قد؟ 200,000 like. هذا الغواص مالتنا ايش قد؟ 200,000 like. واللي ما مشترك بالقناة شو يسوي؟ يشترك ويفعل جرس اشعارات حتى يوصلكم حلقاتنا اول باول كل جمعه وثلاثاء.